إن الحزن الصامت كالليل البهيم ينسل في القلب حتى يحطمه. إن غاب شمس أيامك يوما أنصت لهمسات الفجر، سيخبرك بقرب عودتها. فما ضيرك لو أطفأ هذا العالم أضواء كلها في وجهك، ما دام النور في قلبك متوهج. لا تحزن، إن آلمك شوك الوردة سينسيك عطرها وجمالها جراحك. لا تحزن، فالحزن من الماضي يؤلمك ومن المستقبل يرهبك ويذهب عليك لذة يومك. لا تحزن، إن أضعت قنديل الطريق يوما أنر شمعة قلبك ستقودك إلى نهايته. لا تحزن، لأن الحزن يقبض له القلب وتنطفئ معه الروح ويتلاشى معه الأمل. لا تحزن، لأن الحزن يسر العدو ويغيظ الصديق ويشمت بك الحاسد ويغير عليك الحقائق. لا تحزن، لأن الحزن مخاصمة للقضاء وخروج على الأنس ونقمة على النعمة. لا تحزن، لأن الحزن لا يرد مفقود ولا يبعث ميت ولا يرد قدر ولا يجلب نفع. لا تحزن، فالحزن من الشيطان والحزن يأس جاثم وفقر حاضر وقنوط دائم وإحباط محقق. لا تحزن، إن كنت فقير فغيرك محبوس في دين، وإن كنت لا تملك وسيلة نقل فسواك مبتور القدمين، وإن كنت تشكو من الآلام فالآخرون يرقدون على الأسرة البيضاء، وإن فقدت ولدا فسواك فقد عددا من الأولاد في حادث واحد. لا تحزن، إن أذنبت فتب، وإن أسأت فاعتذر، وإن أخطأت فاصلح، فالرحمة واسعة والباب مفتوح والتوبة مقبولة. لا تحزن، إن رزقت بمولود لا ترغب بجنسه، فآخرون تمنوا لو يحظوا ولو بضفر ولد. لا تحزن، فالحزن يتلف أعصابك ويهز كيانك ويتعب قلبك ويطيل ليلك. لا تحزن، إن عصفت بك الشدائد وأحاطت بك الهموم، وتذكر لرب نازلة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج. ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكان يظنها لا تفرج. لا تحزن، لأن القضاء مفروغ منه والمقدور واقع والأقلام جفت والصحف طويت، فحزنك لا يقدم في الواقع شيء ولا يؤخر. لا تحزن، إن فقدت نعما أسعدت أيامك فكر في نعم الله الجليلة وفي أياديه الجزيلة واشكره على هذه النعم، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. لا تحزن، من قول أهل الباطل مهما استفحل قولهم، واستحكم وقل كلمة الله فوق كلماتكم وما عند الله أكبر. لا تحزن، من نقد أهل الباطل والحساد فإنك مأجور بصبرك ومأزور بسعيك وعلى الله توكل. لا تحزن، وأكثر من الاستغفار فإن ربك غفار. استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. لا تحزن، فإن المرض يزول والمصاب يحول والدين يقضى والمحبوس يفك والغائب يعود والعاصي يتوب والفقير يغتني. لا تحزن، ولا تراقب تصرفات الناس فإنهم لا يملكون ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا ولا ثوابا ولا عقابا، ومن راقب الناس مات هما. لا تحزن، ما دمت تحسن إلى الناس فإن الإحسان إلى الناس طريق السعادة. لا تحزن، فإن الحسنة بعشر أمثالها والسيئة فقط بمثلها. لا تحزن، فأنت على خير في ضرائرك وسرائرك وغناك وفقرك وشدتك ورخائك. عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير وليس ذلك إلا للمؤمن. إن أصابته سراء فشكر كان خيرا له، وإن أصابته ضراء فالصبر كان خيرا له. لا تحزن، فكل المصائب تهون طالما لم تصبك في دينك ويقينك وأجرك محتوم وثوابك معلوم، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. لا تحزن،
وعندك القرآن والذكر والدعاء والصلاة والصدقة وفعل المعروف والعمل النافع المثمر. لا تحزن ولا تستسلم لحزن الفراغ، ولكن صلي وسبح واقرأ واكتب واعمل واستقبل وتأمل. لا تحزن، ما ترى السحاب الأسود كيف ينقشع، والليل البهيم كيف ينجلي، والعاصفة كيف تهدأ. إذن فشدائدك إلى رخاء، وعيشك إلى صفاء، ومستقبلك إلى نعماء بإذن الله. لا تحزن إذا بارت بك الحيل وضاقت عليك السبل وانتهت الآمال، فنادي من عمق قلبك وقل يا الله. إذا ضاق صدرك واستعسرت أمورك، إذا أوصدت الأبواب أمامك، فنادي وقل يا الله. إليه تمد الأكف في الأسحار، والأيادي في الحاجات، والأعين في الملمات. بذكره تطمئن القلوب، وتسكن الأرواح، وتهدأ المشاعر، ويستقر اليقين. الله لطيف بعباده، لا تحزن ولا تغتم، إن الله معنا. من كان محمدي الحب والهوى كيف يحزن؟ طبتم وزالت أحزانكم وطاب الأثر.